يعني لو سولف يوم سويت باللعبة. اوه، لو شوف، اول ما دخلت للملعب شفت اربعة قدامي، اسمع اثنين من عندهم يسولفون، يقولون هذا علي وصفي دير بالك من عنده، اهدافك كلها من النص صاروخيه. تخيل، اول ما بدت اللعبة نريد ندقها، هيك سويت شتتها، ماكو، مصطفى بال90 طبه. الله اكبر. اول ما بدت اللعبة هدف، النوبة بدوها هم، نحن هدفنا واحد، بدوها هجموا، انا رحت ذبيت له شطح، شلته هو القاع، خذيتها منه، ركضت ركضت، راوغت خمسه، عبرتهم كلها، شيء اسوي. هيك اسوي لهم، عبرتهم ورحت قولت، والنوبه هاتريك، قولت الهدف الثالث. تدري شلون؟ شلون؟ هم من الجول للجول، ركضت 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 ركضت، شتتها بالحارس، طقيته، روحت وجهي، طقت بالحارس، رجعت لي وسويت لي هيك. الله. هيك سويت له.